يا بسم الله. طرية شايفين؟ وهيك كانت تجربتي اليوم للخبز التركي الاكمك بالبيت. خلينا نشوف الفيديو. عندي هون 500 جرام من الطحين، يعني نص كيلو، 5 كاسات من هذا الحجم طحين. وعندي هون مي تقريبا 250 300 مللي، تقريبا كاسه ونص من هي الكاسه. هلا هيك رح نبلش نشتغل. المي كلها وبنترك منها شوي صغيره. لعجينتنا اليوم بدنا طحين قوي، يعني يكون بروتينه فوق ال 12. رح نزل باقي كمية المي وكمل عجن. هلا هيك مثل ما شايفين العجينة لمت معي، بدي كمل عجن. هلا هيك صار وقت الدبكة. وليه هلكت؟ نرجع نحط العجينة بالجاط نفسه ونحط الملح. بعد ما حطيت الملح بدي انزل بكمية كتير قليلة من المي بس لحتى دوب الملح عندي، وبكمل عجن. وبس حس انه الملح داب عندي راح انزل بالخميره وننزل عليهم بشويه مي كمان ونكمل عجن. وبعد ما حطينا الخميره مع اخر دقيقتين عجن، معلش يستحملونا، راح اقطع هاي العجينه لثلاث اقسام. 1 2 3. بدي اخذ العجينه وادورها هيك كتير منيح. تمام. ريح العجين فوق الطحين هون. رح نجيب شقفة ناشفة ونغطيهم. ولا هيك صار لازم يرتاحوا تقريبا نص ساعة. ولا هيك لاخذ لهم الشكل النهائي بدي بالايدي هيك شوي بالطحين، يعني عبي ايدي منيح بالطحين، وناخذ الخبزة انفضها شوي، روح كل هالطحين اللي هون. هذا العجين هيك بهذا الشكل، باطراف اصابعنا بنبلش نلف فيها هيك. شايفين؟ بدي لفها هيك بهذا الشكل لحتى ناخذ الشكل الطولي للخبزة، وبعدين بنفردها بهذا الشكل. هلا هيك صارت عندي جاهزة. وهيك جاهزة. راح نجيب صينية، ورق زبدة، ونبلش نحط العجين عندي على التسكيرة لتحت بهذا الشكل. هي 3. صار لازم ارجع غطيهم. هلا هيك رح نختمر نتركهم. هلا هيك صار لازم نتركهم يرتاحوا. ما عم تزبط معي. هلا هيك صار لازم نتركهم لحتى يختبروا كتير منيح، ساعة ونص، ساعة وثلاث ارباع، ونخبزهم. خلينا نشوف. هلا هيك يا حبابين صار الوقت، مرق عليهم ساعتين وصار لازم يفوتوا على الفرن. خلينا نشوف كيف صارت معي الخبزة. شوفوا ما شاء الله اخذت حجمها الطبيعي اللي لازم تاخده. هلا هيك وصلنا عند اهم مرحلة اللي هي شق الخبزة من هون. لازم نضرب الخبزة مو من النص، من على طرف شوي، يعني بهذا الشكل. المشرط لازم يكون جديد. وبسم الله. وهيك صاروا جاهزين ولازم يفوتوا على الفرن. يلا يا بسم الله. هيك بيكونوا طلعوا معنا من الفرن. رح نتركهم بس شوي حتى يبردوا ونشوف بعدين. بسم الله. اسمعوا صوت القرش من برا. يا ويلي. طرية شايفين؟ طبعا ملاحظة كتير صغيرة، هاي العجينة بتقعد بالعجانة تقريبا 35 دقيقة، وعلى برم وضرب وبرم وضرب. أقل من 35 دقيقة مستحيل تطلع معنا خبزة نظامية. شغل يدوي، عجناها بإيدنا، وكان فرننا منزلي مثل ما شفتوا. شغلت الفرن على درجة حرارة 220 وقعدت بالفرن تقريبا 19 دقيقة. هاي النتيجة بعطيها أنا من تقييمي يعني 8 من 10 كتجربة منزلية. وهيك كان الفيديو تبعنا اليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم الحلقة. سلام مني أنا سيف أحمد.